شلون عندي ويا الولد 4 بنات، كان روح ارتاحتي بيوم الممات، كانت أمنيتي ويا ذريتي، كانت أمنيتي ويا ذريتي 4 بنات، 4 بنات. ظلني بلا ياسم ذن البنات، ومن يسألوهن يقولن خادمات. أنا ميت قاصد 4 وهي أمنيات، أنا ميت قاصد 4 وهي أمنيات، زينب حيطنها من 4 جهات. تبكي زينب. احسنت ايوب حبيبي. وهاي الثالث، الصوت الثالث حبيبي. ممنون، يعني انا ارتبكت يعني لا امام نجوم كبار. لا حبيبي سلم قلبك. اذا احنا نجوم انت كوكب. فدوى القلب حبيبي انت. الله يوفقك. هاي المرة، هاي هسه المرحلة الاولى، المرحلة الثانية دير بالك. المرحلة الثانية لا رحمه ولا شفقة. شكرا جزيلا.